من زمان كانوا يقولولك طريقك صعبة، من زمان ما كانوا يفرحوا فيكي إلا لما تتجوزي، من زمان كانوا يقولولك إنه أنت نص المجتمع، ورجعوا قالولك إنه المناصب للرجال. بس هيدا كان من زمان. أما اليوم، ولأنه منآمن بدور المرأة بالمجتمع، 49% من المراكز الإدارية بالبنك اللبناني الفرنسي تشغلها نساء. طموحاتك عم تتطور ومصرفك عم يتطور كمان.